بالنسبة لينا حنا عندنا الاغاني ديالنا. المشكل اللي عندنا علاش كنغنيو ناس الغيوان؟ في الاول بنات الغيوان ملي بداو التقليد بحالهم كاع اي فنان ملي كيبدا خصو يقلد. الفكرة تقبلها الجمهور. الاغاني ديالنا حنا ما كنلقاوش ذاك l'espace، ما كنلقاوش الفضاء فين نشروا المنتوج ديالنا. التلفزيون كتلقى فيها راقل، les stations radio كذلك. فملي كنتصاوب الفنان ملي كيصاوب شي عمل باش يعطيه للجمهور فين غادي؟ خصو يدوز اما في الراديو اما في التلفزيون. المجال ماشي مفتوح. اللي كيقول لك المجال مفتوح كذب، ما مفتوحش، لانه هذا اشكال. وحنا خصنا نشتغلوا، وإلا بغينا نشتغلوا كنضطروا نغنيو اغاني ناس الغيوان. علاش؟ لانه هما الاصل. ثانيا باش الا جينا وحين واحد السهرة بحال اليوم هكا كيكونوا الاخوان الناس اللي هما الحضور اللي كيكون حاضر تيكون عارف هذوك الاغاني كينفعل معها. والهدف ديالنا حنا هو ماشي باش يبانوا اغانينا حنا، وهو باش الاغنية الغيوانيه الملتزمه تبقى مسيره الركب، لانه كتعرف دروكا كاين انواع اخرى ديال الموسيقى، كاين الشباب، كاين هذا، حنا ماشي ضدهم، ولكن كل عنده لون.